نون 1 بە هەماهەنگی دەورەی ڕاگەیاندن بەڕێکەون بەرەو شەقامی دۆمیز تاکو شەریکە تارق بەپێی سکاڵای هاوڵاتیانی گەڕەکەکە دەربارەی سەرپێچی wrong side لەلایەن شۆفێرە سەرپێچکەرەکانەوە ئیجرائات یاسایان لەگەڵا بکەن بەپێی یاسای هاتوچۆ. باشە وەرگیرا ئیستا بەڕێوە ئەکەوین بۆ شوێنی دیاریکراو. ليش جاي wrong side؟ والله سويتها اليوم، جينا من الدوام مدرس. مو اول يوم، انت بيتك هنا؟ اي والله بيتي يوميا هنا. تجي wrong لا side. والله ما زال لا بيتك والله لا هنا؟ والله اول مره، والله اول مره. لا، الله ليش يشهد. جيت wrong side؟ مدرس تربيه اسلاميه. ليش تجي wrong وقرايب side؟ انت هسه جاي wrong side. والله اللي يجي wrong side بهذا أول الشارع، مرة أكو والله. سيارة قدام لو ماكو، بس اسالك جاوب. بلا والله اكو كل زين مره. ليش تروح wrong تدري side؟ ليش؟ والله احكي لك الحق. اي تمام احكي لي. ابني ايه بيته يريد يروح للبطاقه التموينيه وهو مدرس انجليزي وياي. إيه. وقلت اوصله من الفرع، اطلع من ذاك الفرع، مو ليه جاي. من ذاك الفرع انا ما جيت ليه جاي. إيه، ما يخالف، إيه. هم نفس الشيء إيه. wrong side، wrong side إيه. لو مو wrong side. بلا والله wrong side. زين ليش ما تروح استداره؟ والله تجي كل يوم اروح براحتك استداره، الله يشهد. يعني ما يوميا اروح معقولة. استداره واداوم بالصياده. يعني هسه اذا على كلامكم لازم كل تقاطع كل شو اسمه خلي بيه مرور، ما يصير. صحيح لا والله صحيح. مفروض بلا انت من والله. يمك لا والله. لازم يصير عندك حس قانوني، صحيح. حس امني، لازم يكون عندك حس بلا بالمسؤوليه والله. استاذ، تمام؟ قلت لك والله هذا هو. اعطيني الاجازه السنويه. ليش جيت wrong side؟ والله جيت منها اقرب لي لان بنزين أقرب؟ ما بي والله. زين اذا سياره بوجهك اجت لا صدمت بيك صارت حادث مروري، القرب يفيدك لو شنو؟ فاتح. اكو مقوله يقول امشي شهر ولا تعبر نهار. صحيح. تمام؟ صحيح. هسه انت جاي wrong side، شو اقول لك؟ اقول لك عافيه؟ لا. يلا طفي شو اسمه الماطور مالتك، اعطيني السويش. ما بي سويتش. يلا انزل طبقها. والله تەلەبەم پێ بوترێ ئەو تۆزە ڕێگایە تا لای جامعە دەلوت بدایەنە و باشە دەرەچم. مرورت بینی بۆ گەڕایتەوە سوورای ڕۆشتی؟ وەڵای ڕاستیت پێ بڵێم نەمبینی. نەتبینی؟ ناوە. ئەی بۆ گەڕایتەوە؟ پێم یاوت. پێتیان وت؟ آه. کێ پێتی وت؟ خەڵکی گەرەکە؟ نا. ئەی. ئەو سیارانەی کە دەرچوون ئیشاراتیان. ئیشارەت. ئەی باشە بۆ ڕۆشتی؟ بۆ نهاتێ ناو مەفرەزەکەوە؟ ئێ هاتم، من هاتم، خۆم هاتم. ئێ دوای ڕۆشتی وازانی ئەڕۆی تر ناتوانین بگرینەوە، ماتۆرمان هەیە لە کوێ بێتێنەوە؟ نابێ وایە کاکەوە. والله. من یەکەم جارمیشە بەخوا. یەکەم جار هەموو آه، یەڵێ بەخوا. یەکەم جارە، سبحان الله هەموو یەڵێ نا یەکەم بەخوا، جار. من یەکەم جارمە. ئیجازە و سەنەکەتم دەرێ؟ دام پی، دامە کاکە. دەی، کوالاتە؟ دیاڵە وەستێکی بۆ بکە بۆی دووبارە ئەو سەرپێچیە نەکا. تۆ سەرپێچەکەی تۆ wrong side ە، wrong side یش سزاکەی 200,000 دینارە. ئەم جارە وەسڵ بۆکەین، هیوادارم جارێتر ئەم سەرپێچیە نەکەی. ئینشاءالله. لەبەرەی بۆ ژیانی خۆت مەترسی هەیە لەسەر ژیانی خۆت و ژیانی خەڵکیش. بەڵێ. باشە؟ باش. ئەم کاتت باش. ژیانم باش. بینی جا سنەکەتم دەرێ؟ بۆ بە wrong side ڕۆشتی؟ والله ئەلێ بۆ کۆڵانە هات. ئەوە. ئێ باشە wrong side ە یان ئێرە نا؟ نەهاتم، بەخوا زۆر نەهاتم. ئیسە ئێرە بێت یان ئەوێ بی؟ هەردووکی wrong side ە یان نا؟ نە، من لەگەڵم گەورەم، بەس یان مەسافەی کەم و بەخوا بۆ ئەو کۆڵانە هاتم، بۆ ئەیرە والله من نەهاتم. ئەڵێم نێرە وەڵی بیدۆشە. بە wrong side ی ئەو کۆڵانە و ئەم کۆڵانە هەردووکی wrong side ە یان نا؟ ئێ بەس ئاخر ئینجا مەسافە. 1 متر و 1 کیلۆمەتر بڕۆ wrong side wrong side ە. باشە قوربان چاوم، ئیسە من کابراگە عەلە بابەڵا. ئیسە من ئێ عەلە بابەڵا، ئێ من هاتم بۆ لاتیان، تۆ هاتی نا، بۆ لات. بەخوا باب، ئیسە من تۆ ئەی هاتم باشە ئەگە بۆ بە wrong کۆڵانە side، بووش. باشە ئەگە بە wrong side نەڕۆی بۆ ناوت دێنم من؟ نا والله. ئەی باشە بۆ چه خێرە تۆ بە wrong side ڕۆی؟ مەجبور محاسبەت کە. تۆ چەند ساڵە سایەقی؟ وەڵا من دەمێکە ساغم بەخوا ئەو مەسافەی هاتم بەس لە 2013 تۆ ئیجازەت هەیە؟ ئەرە وەڵا. ئێ مەعقوڵە نازانێ بەخوای گەورە ئەها سەکە خوا ئاگای لێ مەسافەی کەمە خوا ئاگای لێ بۆ بە حەیاتی بۆ لێ نەهاتم ئەو مەسافە هاتم بۆ ئێوە قەناعەت و باوەڕ کاکە برا شیرینەکەم کاکە گیان تۆ کابرایە بەخوا ئەمەش کابرا سایەقی چەند ساڵە ڕزقم لەسەر ئەمە wrong side یەک مەتر بێ یەک کیلۆمەتر بێ wrong side wrong side ە تێگەیشتی ئیتر ئەو کۆڵانە بێ ئەم کۆڵانە کۆڵانەکەی تر بێ هەر wrong side ە ئێمە گوێ بگرە گوێ لە برات ڕاگرە ئێمە ئەوەی مخالەفە بکا سەرپێچی بکا ئیجرائاتی لەگەڵا کەین بەس تو نەسیحەت تۆ مخالف نەسیحەت ناکەین لەبەرئەوەی تۆ شۆفێری زۆر نەسیحەتمان کرد گوێ لە برات ڕاگرە زۆر نەسیحەتمان بە نەسیحەت کاکە بە نەسیحەت نابی ئەبێ سزات بدەین. ليش جاي wrong side؟ وش ما له مصعد لك نفر ثاني. هو مستعجل الولد هنا ينتظر السيارة. العالم كلها مستعجلة، شنو السالفة؟ صدق كذب؟ ما طار خمس سيارة ما يأثر. ما يأثر. وإذا سويت حادث هذا اللي ضربك حتى side ر يبتلي على روحه. النوب تعال يقول لك هذا معيش اربع عوائل. ليش يا اخي ليش الشكل؟ اي ما تخاف على روحك. هذا شنو هذا المقرود شنو ذنبه؟ انت تريد تقتله؟ انت قلت له؟ يعني انت هم تريد تموت مو وياه؟ لا ما يصير يا اخي. انت حسبه هسه مو تروح wrong side وانت على ماطور. اقل ضربه اثنيناتكم وضعكم حرج يكون، يعني هذا راسك ما لابس خوذه، راح يا اما بالرصيف او بالشارع. تمام. ما يصير هالشكل. هاي هي. طفي الماطور، اعطيني ال switch، وما اقول لك عافية، غير احاسبك اعطيني ال switch يلا. السلام عليكم. سلام تضحك والله شو اسوي يعني؟ انت قايل لك مثلا؟ لا والله لا والله يعني صارت بعد. ليش جاي wrong side؟ حجي والله اسالوا شباب صدق يعني ما بحياتي ما جاء، بس شايل حديث قلت ليش راح افتر منك؟ كلها يقول لك اول مرة. باوع صدق لما اقول لك صدق بالله بالقران ما جاي، حرام الحرم لحد الان. هسه اني بقت حسرة بقلبي، واحد يقول لي ايه والله يعني صارت بعد. وكلها من هالمنطقة. والله صارت بعد ما اقدر، والله صارت بحياتي ما جاي، والله اول مرة. انطيني الاجازة والسلام. الاجازة يم الولد. بعد شفناك انت خلاص. لا انا بعد ما اقدر احكي. اطبق سيارتك قدام، اخذ عندك الاجازة؟ ايه اطبقها قدام. ليش جاي wrong side؟ والله جيت بعد. ها؟ انا بحكيت wrong side. انت بيتك هنا؟ إيه؟ معناته يومية تجي؟ لا مو يومية والله، مرات منا يعني بين يوم ويوم مثلا؟ لا من ذاك الفرع اطلع، بس صارت بعد. انت جاي wrong side. إيه. وتتحاسب عليه وغرامته تدري ايش قد؟ إيه. تعرف انت سايق تاكسي تعرف. انت سايق تاكسي على باب الله، يعني انت جاي تجبرني اني اغرمك، انت هسه جاي wrong side، خو ما اقول لك عافية. لا غير اتخذ وياك اجراءات قانونية. تمام. وانت على باب الله يا اخي ما يصير يا عيني. تمام؟ وين انطيني الاجازة والسنويه مالتك؟ ايه اجازه. اخذها من عندك؟ يا شو اخذ من عندك؟ اجازه وسنويه. وين السنوية اعطيني اياها؟ يلا اطبق سيارتك قدام الدورية. شاد حزام، نزل الجام، نزل الجام. ما شاء الله شاد حزام. اي والله. اي وانت شاد حزام، شنو هال wrong side؟ شفت الدورية رحت ما شفتكم سيدي. ما شفتكم؟ ما شفتكم. يعني احنا ما شفتنا احنا؟ اي ما شفتكم طلعت يعني هاي الدوريات هالعالم والله ما شفت، يعني لما شفت وقفني لما وين اجازه ثانوية؟ يم والله انا اجازه ثانوية. وين اجازه ثانوية؟ يعني ليش تروح wrong side؟ انت بيتك هنا؟ لا والله بيتنا بطريق بغداد، بس اهلي يداومون هنا. يعني يوميا انت تجي عليهم؟ لا والله ابوي يجي عليهم، اليوم ما عندي دوام وجيت عليهم. يعني كل مرة تجي wrong side؟ مو اني، اهلي ابوي يجي يجيبهم، بس اليوم ما عندي دوام وجيت اجيبهم. بس قنعني ليش جيت wrong side؟ والله اول مرة. اول مرة؟ اي والله اول مرة. يلا تمام، ها اطبق سيارتك قدام. Kuvvet olsun. Hayatım sağ ol. Niçin Allah razı ronsa olsun. gitti? والله مجددا بردا gerek gider oradan اختصارا فمجبور على بردا قال بس من شكير حتى سقط Niçin mecbur? Niçin mecbur? يا اخي امشي gerek شهر ولا مسافة أنا. تعبر نهار. Orada sidare var ögdeğini yoktu. يا اخي gerek buradan Sual هذا كم sorarım dolaştı. senden sual. Tamam. Tamam yani yok. Tamam. Sen mecbur değilsen muhalefet edesin. Bela. Tamam. Tamam. Aleyhi تتحاسب. بجد سنة yani vermene. Verdim oğlan. ها شو yanında. يلا Oğlan. اللي جاء السنة يلا صير اقعد اخوي. ليش اجيت رونساي؟ والله ابني ضاربه ماطور وطالع عليه. يعني هسه واني مفوض مضروب بتكريت. تمام هسه انت إي اجيت والله. رونسايد يعني جاي تعالج الموقف. هسه ولابس الحزام. ابنك تعرض حادث مروري مو؟ ايوه. وزين انت شنو رايك هسه اللي جايك سياره مقابلك تتعرض ما غلطان. يعني تزيد الطين بله. غلطان. يصير غلطان. والغلطان يتحاسب غلطان. وفق القانون. غلطان. يلا انطيني اجازه سنويه. يلا حجي. بالاجازه السنويه. عليكم السلام. اجازه سنويه. ليش جاي wrong side؟ استاذ احنا معلمين صراحه. ها؟ احنا معلمين. معلمين. اي والله عندنا لوحات فنيه على النشاط المدرسي. تمام. هذا اول حاله صراحه. المعلم تطلع من جوا ايده اجيال. اي والله احنا زين معقوله انت تغلط هالغلط الكبير أي هذا؟ والله تجي من هناك wrong side. هذا غلط صراحه. واذا تعرضت لحادث مروري. نعم. يعني شو يصير؟ نعم اني غلط صح. انت بيتك هنا؟ احنا لا عندنا لوحات فنيه قلنا نوصلها للنشاط المدرسي. يعني يوميا تجي من هناك؟ لا هذا اول مدرسه. وجاي wrong side؟ اول مره. يصير؟ ما يصير غلط صراحه. المخالف يتحاسب تمام؟ نعم. عليه. نعم. راح تتحاسب. يلا طلع سيارتك بكره قدام. الله يساعدك. يساعدك. تضحك. احد قال لك نكته؟ لا والله الرجال جايب انا اللي اشوفه يجينا راسا ما ادري بس انت الوحيد تضحك. تعودنا معه. والله يوميا جاء بس احكي لي الصدق بشرف. والله يوميا اطلع من الشغل اجي منه. تجي wrong side مو؟ عافية والله بطل انت. شو اسوي؟ زين ليش تجي wrong side؟ والله على مود هاي روحك انت ما تخاف عليها؟ لا يعني نباوع زين. وهاي الحوادث اللي جاي تصير شنو عيونهم ما تشوف مثلا؟ 12 6 على 12 مثلا لو شلون؟ انت بس 6 على 6؟ لا كنا بشر. بشر، البشر. نعم. الله معطي عقل. صحيح. هذا طريق ذهاب ما يصير انت تجي wrong side. بالضبط. سيارات. صحيح. وين خوذه مالتك وينها؟ ما عندي. وين اجازتك؟ كل شيء ماكو. وين الكسارات؟ كل شيء ماكو. يصير؟ لا والله. هسه انا شو اقول لك؟ اقول لك عافيه؟ لا طبعا. لا شو تريد اسوي لك؟ انت تصير بمكاني شو اسوي لك انا هسه؟ والله واجبك وحقك. انت مو على باب الله. بلي والله. وليش انا اغرمك؟ وليش احجز الماطور مالتك؟ صحيح. غير انت قوه تجي تتحارش بيها، تمام؟ صحيح. عليه ما بيها مجال. يلا بقى الماطور مالتك قدام. يلا. وين اجازه سنويه؟ سيدي انا هاي السياره اشتريتها. اسالك سؤال، عندك اجازه سوق؟ سنويه موجوده. هسه جيت من اربيل انا، البارح قبل كم يوم اشتريت السياره. يعني جيت اشتريت سياره، اسالك سؤال. إيه؟ جاوبني وفق السؤال. إيه؟ عندك اجازه سوق؟ قلت باشا اروح للمرور اطلع اجازه سيدي. عجيب. هسه عندك اجازه سوق؟ لا هسه حاليا ما عندي. زين شلون تسوق سياره ما عندك؟ سيدي مو قلت لك انا هاي اشتريتها قبل كم يوم. أيه. واليوم رحت البارحه رحت لاربيل حولتها. انت رجال شايب. إيه؟ واكبر من عندي شايف الدنيا. اي تمام؟ والله. اي زين ما عندك اجازه سوق، عوف الموبايل فدوى. إيه؟ حجي عوف الموبايل. دلس. ما عندك اجازه سوق شلون تسوق؟ سيدي مو قلت لك توني جيت من اربيل والله وقبل كم يوم اشتريتها. يعني جيت من اربيل تسوق؟ لا وياي اخويا وياي. اي عنده اجازه سوق. عنده اجازه سوق. تمام. ورجعني. زين هسه ما عندك اجازه سوق. إيه؟ هاي وحده. اي. ليش تجي wrong side؟ والله سيدي تعبان، والله توني وصلت من اربيل، والله تعبان. جوابك مو انا سؤالي واحد. ايه صح. هسه اقول لك ليش تجي، ما قال لك تعبان. والله اسف. ليش والله تجي wrong side؟ والله اسف سيدي، وبعد ابد ما اسوي كل حياتي سيدي. عجيب. والله بكل يرحم والديك، انت رجال كبير، والله لو شاب اقول ما يخالف شاب. والله اسف ما سيدي. تخاف على حياتك. والله اسف سيدي، وان شاء الله بعد ما اسويها. زين هاي شنو ذنب العالم اذا تسبب بحادث؟ والله سيدي صحيح؟ والله وما يصير بعد يا حجي. ابد ما اسويها ابد كل مو حياتي. شغله تسويها. هسه الثانوية يمك لو لا؟ لا اخذ يعني الشرطي. اجازه سوق ما عندك. إيه؟ ثانوية ما شايل. لا ثانوية شايل سيدي. وين الثانوية؟ موجود يم الشرطي. يما سلمته؟ اي سلمت. وجاي عكس السير. إيه؟ وحزام امان ما شال. يعني بعد شو والله مو قلت لك شايف انت تعبان سيدي. وتريد تطلع اجازه السوق؟ مو شايف انت تعبان والله سيدي اليوم. يعني التعبان يروح wrong side ما عنده اجازه. والله على مو تعبان سيدي. يخالف اعتيادي. لا والله بالعكس، ان شاء الله بعد ما اخالف كل حياتي. على كل انت احنا ما زال شفناك كمفرزه مرور عليه تتحاسب وفق القانون. تمام؟ اضبط سيارتك قدام. الله يساعدك. مرحبا. ليش جاي wrong side؟ والله على مود اختصار الطريق. اختصار الطريق؟ اي والله. واذا تسببت حادث؟ والله ان شاء الله ما تخاف على روحك؟ ولا والله نخاف. شنو ذنبه هذا المقابلك يجي يتسبب؟ والله هي الاستداره المفروض تصير من هنا بصراحة. واذا يعني استداره اكو قدام، ليش ما تستدار؟ لا منها هاي شيء. هسه قدام اكو استداره، ليش ما تستدار؟ وليش تجي wrong side؟ اكو استداره قدام لو لا؟ اكو والله بس بعيدة والله. اي بعيدة، ليش ما امشي شهر ولا تعبر؟ والله صحيح والله صحيح والله. رائد اجازه وثانويه اسحب من عنده، يلا. اعطيني اجازه ثانوية، اعطيني اجازه ثانوية، يلا اطبق سيارتك اسحب لي اجازه ثانوية، تعال. الله يساعدك. هلا باشي قول لكم. باشي مو سلامات يقول لكم. والله حمر وجه خلقك واروى. يا من لبان او خانو خفرده مخواره توشيكي؟ لا والله. اي باشا ابوه معقولة؟ لا انتو سايقني؟ واي. تخا مقصيه يعني خلق برون سايد براي بيتوش برون سايد براي. لا بس يعني كويس اجازه كتم دري. ئێمە وەکو پۆلیسی هاتوچۆ ئەوەی سەرپێچی بکە بە تایبەت هەموو سەرپێچەکان بە تایبەت wrong side ئەزای سزاکەی چەنە؟ 200,000 دینارە غرامەتە دەین بۆ ئەوی جاریکە دووبارەی نەکەیتەوە سەرپێچیە. الله يساعدهم شباب. السايق شلونك؟ هات سلمك. قنعني ليش جيت wrong side؟ يلا. والله شغنعك بدون تعليق؟ بس على مود مني انا فتنا بالفرع. يعني على هذا الفرع ذاك. هسه طبيت ذاك الفرع wrong side لو مو wrong side؟ wrong side. تمام ليش؟ انت وين اهلك؟ بهاي المنطقة تقعد؟ لا والله. سكناك بهاي المنطقة، لعد وين تقعد؟ جيت هنا ولد اخذ واروح على الشغل. يعني كل مرة انت تجي تاخذ على تاخذ الشغل؟ لا والله. هاي اول مرة اجي والله. سبحان الله، كلها اول مرة. مو اول مرة، لا والله شغلي مو هنا، بس خابرني ناس سيارته عاطلة وجاي اخذه. اكو استداره قدام لو لا؟ اكو. اذا انت مو اول مرة تجي، ما زال لا مو اقول لك اشهر عندنا خمه ما عندنا الشارع. زين اكو استداره قدام، ليش ما تجي من الاستداره؟ والله قلت لك خابرني قال هنا من الفيتريه وجيت بهذا الفرع. واذا متعرض سيارة ومسبب حادث مروري ما يصير. الشباب شنو ذنبهم؟ اذا انت ما تخاف على روحك، شنو ذنب الشباب؟ ما يصير. اجازه الثانوية. طيب هناك. منو اخذ اجازه ثانوية يمك فوضاره؟ يلا. اجراءات قانونية راح نتخذها ضدك، يلا اطبق سيارتك قدام سوي له وصل. الله يساعدك. هلا استاذ. ليش رحت wrong side؟ والله ارتخش بالفرع. والله. الفرع wrong side ولا لا؟ ها؟ هذا الفرع وذاك الفرع wrong side، wrong side. خليه قاعد بسيارتك، خليه قاعد بسيارتك. اي والله هذا اول مرة. هذا الفرع وذاك الفرع wrong side ولا لا؟ والله تدري يا استاذ بس اقول لك شيء. اسالك سؤال. بلى. هذا الفرع وذاك الفرع wrong side بلى والله بس هاي تدري اني اول مرة بحياتي اسوي هذا الله يا ربي كلها اول مرة. والله لا انا ما اسولف فيك. وين بهاي المنطقة تقعد؟ ايه. اول مرة تجي انت من wrong side؟ والله اول مرة. يا ربي يلا ايه. ليش تجي wrong side؟ والله ندم وتندمت. تندمت. اي والله. اول مرة وتندمت. اي والله. تمام. وين اجازه السنة مالتك؟ خذ المنتسب؟ اي خذ. تمام اطبق سيارتك قدام خلينا نشوف هذا اخر هم اتصور هم اول مرة. السلام عليكم. شلونك؟ هلا. ليش جيت wrong side؟ لان مستعجل وعندي حاله طارئة، انقطع اصبعي جيت على هذا المضمد هناك. قطع ايد وحده تسوق؟ ما عندي احد بالبيت. اي فايدي تشوف حتى يجي. روح بتاكسي. والله مستعجل ايد وحده تسوق وتجي wrong side؟ حقك. ليش يا اخي؟ حقك والله. بس مو شغله حق، انا على مودك ترى هات. ان شاء الله ما تتكرر، اعرف القطاع ما راح تتكرر، ورا ما تدفع الغرامة ما راح تتكرر، خذها من عندي. ما يصير يا اخي. حقا. انت تجي wrong side، شنو ذنب العالم اللي تجي تتسبب بحادث مروري؟ صار عندي نزيف انا، يعني مستعجل كنت. ما يصير، انت جاي تزيد الطين بله، مستعجل وتجي من هناك ما يصير. عليه انت لازم تتحاسب. انت مخالف، والمخالف يتم تغريمه. تمام؟ تمام. يلا ابوك سيارتك قدام. الله يساعدك. عيوني. ليش رحت wrong side؟ والله بالفرع قريب، ما ردت استدار بعيد. وزين شفت الدورية شنو هالسرعه تروح wrong side؟ وياك طالبات شنو ذنبها؟ مو وقفت على الطالبات. وقفت على الطالبات رحت ايه. wrong side؟ ايش قد كنت تمشي؟ 60. مثل 60؟ ايه. بشرفك هاي 60؟ والله 60. 60 هذه؟ اي والله 60. اعطيني اجازه وثانويه. اجازه ما يلا. عندي، بس ثانوية يم الولد. تمام، ما عندك اجازه سوق؟ يلا. اجازه مال الوالد. السيارة باسمي. هاي ما بيها مجال، يلا تاجر لهم سيارة. اي لا بيتهم. تاجر لهم سيارة، اخذك للحجز، ما بيها مجال. عادي عادي. يلا. الحجز. يلا. ليش جاي wrong side؟ والله لي شوات من الشغل جاي. لي شوات؟ انا والله مطعم وات. يا ويلي شو بيبي wrong side بروح؟ لا والله ما من بشتي، انا هاورشت ما هو ناتم. ما من بشتي. يعني مو جاي wrong side دي. لا مو زارنيه. اي. زايد لو درت. روجيك؟ روجي ب wrong side دي روجي. جاري وانا والله جاري وين ايام. كم عن جاري وين ايام ليو. يعني بو جاري وين ايام بو امروهاتي. اي والله يتصدف ابو. صدفة. اه والله. او بردانه شي داتنا او وقت الدوايا. صنوق قبل ان شتيه. زام شتيه. اما بينا بازارين كيلو مطعم من هي. ابي اوداني. اي والله نا والله كي داخي وديت تسري. وديت تسري. بو دايناغري بو دايناغري نخي تناوصن خكوا. اي والله. ولا مال دايناني. بلا يمشي بلا يمشي. او غرامك 200,000. رونساجي غرامي 200,000. قايش بس ونيا؟ با بس يوم كل مولي. يسكر توا؟ اكيد صورة مولي كل مولي. دامبي. جازكم لي او. ئێمە وەکو بەڕێبەرایەتی هاتووی کەرکوک ئەوەی ببینی سەرپێچی بکە ئیجراعاتی لەگەڵا بکەین. ئێستا تۆ سەرپێچیت کردووە، ئەبێ ئیجراعات لەگەڵا بکەین. ئۆتۆمبیلەکە لەو پێش ڕاگرن. السلام عليكم. عليكم السلام. ليش جيت wrong side؟ والله كنت مستعجل على موداي بيتك في هاي المنطقة؟ نعم. يعني انت دائما تجي wrong side؟ لا والله صارت اضطرارية يعني وخابروني على موداي. أول مرة؟ أول مرة. أول مرة. سبحان الله. وإن شاء الله ما يتكرر. ما يتكرر، لا، ورا ما تدفع الغرامة بعد ما يتكرر. صار. يلا اضرب سيارتك قدام. ليش جيت wrong side؟ والله حالة مريض وإنسانية جبته وياي حتى وصل للمستشفى. أنت مريض هذا إذا يتسبب بحادث يجوز النوبة تزيد الطين بله، ليش يا أخي؟ أنا بس على مود هاي السيارة قدام، تمام؟ صحيح، بس السيد العقيد حتى وصل للمستشفى على مود هذا، ولا وينك وين المستشفى؟ لحق منا. وينك المستشفى؟ وين؟ منا أطلع المستشفى الجمهوري. بالعكس، وين أنت تدخل حي الأسرة المستشفى الجمهوري يطلع منك، بدي احكي لي حكي اقنعني. مو قالوا من المدينة ترى من كركوك. اكيد سيدي العقيد، بس منا قالوا يسألون هو بيته هنا. منو قال؟ بيته هنا سيدي، حتى اخذ غير اهله واحد من اخوته. انت تقول اخذ المستشفى، انه بتقول هذول بيته. سيدي الحجة مالتك ما تقنعني، انت ليش جاي wrong side تقنعني؟ والله سيدي اخذه لبيتهم، او تدري انت حاله انساني تاخذه تبتلي انه انت wrong side جاي. اكيد تتحاسب وفق القانون. تدري ايش قد غرامته؟ ايش قد سيدي؟ غرامته 200,000. صحيح. وليش تدفع 200,000؟ على شنو؟ غلطت وسويت. ما تخاف على روحك، روح هذا المسكين المريض تاخذه. بعد عاد حاله انسانيه وغلط. سيارتك قدام. ليش تروح wrong side؟ والله سيد احنا يومين جبنا على البيت. ثانيا ليش انهزمت؟ اشرنا لك طلع قدامك الا شوية تضرب المنتسب. لا بس خفت والله من عندك. ها؟ خفت من عند الله. خفت هيجي وياك طالبات. والله صحيح. زين شنو ذنبها انت تسبب حادث انت؟ لا ما ان شاء الله. معقولة؟ والله سيد صار يعني ما يصير هالشكل يابا. اهالينا الكرام لطفا، اللي وياه عنده طالب او طالبه ويا سواق التاكسي او عنده سائق يوصلهم، يتاكدون من عنده يروح wrong side يضرب الاشارة، يعني شنو ذنب الطالبات هسه؟ لو متسبب بحادث كلهن يروحن. يا اخي ما يصير، هاي جريمة، هاي مو بس مخالفة. صار اذا صار حادث هذول شنو ذنبهن؟ يصير؟ قدر صار هاي بعد ما. زين ليش ما توقف نقول لك وقف؟ والله سيد ليش انهزمت؟ ما ادري شلون صار. يعني المنتسب ليش ويا انا ما اعرف شلون صار، انا بالنسبة شخصيا ما ادري شلون صار. وين اجازه الثانوية؟ موجود يم الولد. يلا اطبق سيارتك قدام، تعبالك هسه تروح. لا. الدوري الدراجات وين ما تروح يجيبوك. لا ما بيها مجال، هاي دراجات سرية دراجات كركوك. يلا قدم قدام. السلام عليكم. السلام. ليش اجيت wrong side؟ والله الاستداره بعيده بالله العظيم. بعيده تمام. يعني ما جيت انا، ما جيت اطب بالفرع طبعا. الفرع هناك هم هذاك الفرع اي. wrong side. اي قريب هو الفرع ماكو بصف. هسه لو متر لو 10 مترات لو كيلو متر. صحيح انا مدمن. هسه انت بغير اتجاهك بحدود ال 20 متر. صحيح بس والله العظيم ذاك الفرع هذا الفرع نفس الشيء. وهم لو تتقدم قدامهم كله wrong side. صحيح والله. ليش؟ انت وين بيتك هنا؟ اي بدوميزي والله. زين، انت يوميا تجي wrong side؟ ابد ما جاي والله. اول مره. ابد والله اول مره. سبحان الله، كلها اول مره. إيه؟ والله العظيم ما يعني ما جاي اقول لك انا. تمام. من اقول لك بعد زين. كلام. زين. هسه انت سايق تاكسي على باب الله. اي والله وعائله وراه. تمام. زين ليش انا اغرمك 200,000؟ والله انت وربك بعد. وتريد تسامحني هسه يعني. انا ليش اسامحك على شو؟ ليش انت ما تساعدني؟ انا ما طالع يعني منك والله العظيم بالفرع. أخي استاذي حبيبي. بالفرع انا طالع. بس من رخصتك. اذا انت ما جاي wrong side انا حاسبه. اي بس انا بالفرع والله بالفرع يعني نفس الشيء يعني قريب بصفه بصفه يعني مو قريب. هسه بهذا الفرع ذاك كله حكينا ومو كل شويه نعيد. لا سيدي والله والله العظيم. اذا ما جاي wrong side حاسبك اني؟ جاوب. لا صح ما انتهى بعد. اذا انت اللي جاي. بس والله العظيم انا يعني بنتي بالفرع يعني هذا الفرع wrong side يختلف من نهايه. نفس الشيء. ليش اجيت wrong side؟ والله عندي ويا طالبات اوصلهم على بيتهم. يعني شو طالبات يروحون wrong side؟ والله بس هاليوم. بس هاليوم؟ صدقني بس هاليوم. طالبات بيتهم هنا؟ لا حجي بعيد. يعني منا كل يوميه طريقك منا. اي من هنا. بس هاليوم جيت مخالف. بس هاليوم. سبحان الله. واحنا متاخرين. عندك اجازه سوق انت؟ لا. ها؟ لا بعد ما مطلعها اليوم اطلعها. زين الطالبات والطلاب شلون مأمنين بيك يصعدون وياك؟ هو اليوم انا اطلعها استاذي. سبحان الله. ما عندك اجازه سوق؟ لا عندي انا الورقه بس بعد لا استاذ عندي. إيه؟ عندك بس بعد صاحب الاستماره بس لا مسوي try ولا مسوي امتحان. لا اليوم اسوي. سبحان الله اليوم؟ اي اليوم. ورا ما توصل الطالبات تسوي try؟ هسه اروح انا ابوي موجود. تسوق سياره لو لا هسه حاليا؟ اي اسوق. من انطاك حق تسوق سياره وجماله مصعد وياك طالبات؟ ليش؟ شنو ذنبهن الطالبات؟ انت تسبب حادث وتجيني wrong side. لا استاذ يصير يا اخي؟ لا استاذ مو يصير؟ اني وين سنوية السياره؟ يلا. اخواني لطفا الاباء والامهات الاهالي يعني من تدزون بناتكم اولادكم ويا سايق اجره او سايق اساس سيارته خصوصي، يعني تاكدوا من عنده هذا السايق عنده خبره، عنده اجازه السوق لو لا. ثانيا يتاكدوا من اطفالكم ابنائكم هذا السايق يسوق بشكل قانوني، يضرب اشاره المرور بالتقاطعات، يروح wrong side، يسوي زقزاق، يمشي بسرعه عاليه، حتى لا تساعدون ابنائكم وياهم. شنو ذنب الطفل هذا او شنو ذنب الطالب او الطالبه يتسبب بحادث مروري كل حياته يعيش معاق؟ نتمنى من كل اب وام يكون مساعد لمديريه مرور كركوك، يعني هذا دور الاب والام جدا ضروري. لا سامح الله اذا فقدت ابنك او بنتك ذاك الوقت تعرف تقول هذا الضابط قال لنا نصيحه ما اخذنا بكلامه. نصيحتي لكل واحد يشوف هذا الفيديو أنه يراجع نفسه. أبنائكم أكدوا عليهم هذا السائق يطبق القانون، يروح wrong side، يضرب إشارة المرور، يمشي بسرعة. إذا بهاي المواصفات السيئة بدلوا السائق، خذوا لكم سائق عنده خبرة وعنده إجازة سوق ويخاف الله. ليش جيت wrong side؟ والله خطأنا شيخ. انا عندي فاتحه ومن هنا انا والله جبرت عليها. يصير؟ لا والله ما يصير، بس انت بعد مساعدتك وانا ما اندل. وانت ليش ما تساعدنا حجي؟ والله على ليش راسي. ما تساعد روحك؟ لا والله. ليش انا اساعدك؟ لا انا مو ما اندل، مو نديله. حتى لو ما تندل انت جايب wrong side. صح والله. انت ما جايب. انا ما اندل، والدكتور من بيت ابو خمره. عمي على راسي، ما عندي اي مشكله. الله بس المشكله وين؟ انت جاي wrong side. والله صح، مسامح كريم وانت بعد طيب. مو شغله مسامح كريم، احنا شفناك بعد انتهى. لا مبروك، لازم تتحاسب، ما بيها مجال. اطبق سيارتك قدام. يصير تروح wrong side؟ لا. صحيح هذا الحكي؟ صحيح، شو تقول اني؟ يعني يوميا تجي wrong side حقيقه؟ لا سيدي. اول مره؟ من هناك جاني، من اسرم شو اسمه، من حي العسكري. اللي يروح wrong side يتسبب بحادث مروري لا سمح الله. صح سيدي. فاحنا مرور من شفناك لازم تتحاسب، ما بي مجال. يلا اطبق سيارتك قدام. مو ب wrong side روشتي. لا والله ما لكم لي من فرع وتم او فرع wrong side يا مو مو ب wrong side. اخر الاستدارين يعني الى سرهم وبقربان فيهم قبل انا والله. يعني تو هم روج ب wrong side. لا بامر سبحان الله انا مشغول بامري ام وقتش نايم. قورم. تو وازلوا بينا. تو مالت ليرانيا؟ برا والله. مو ب wrong side روي. والله ام جاره غلط مكر. جاره كان بيشوش واتا هم ب wrong side روي. والله نارم ان شاء الله نارم. بيشتر. لا ازين سي كم جاره؟ ارى والله. سبحان الله. هەموو یەکەم جار. نا والله پێویست ناکەم دڕۆکەمە بۆ تو ئاغا گیان، دەست ماچەکەم. عەفو برا گەورەی ناڵێم. دەست ماچەکەم ئاغا گیان. بەڵام حەقیقەتە تۆ لێرەوە یەک جار ڕۆشتی ماڵت لێرەیە واتە هەموو ڕۆژ ڕۆی. ئەزانی سکاڵایەکی زۆر لەلایەن خەڵکی گەڕەکەکە ڕووداوی هاتوچۆ لێرە دروستە بێ بە بۆنەی wrong side. وایە دەست ماچەکەم چیت پێویستە لە خزمەت دەست ماچەکەم. نا عەفو برا گەورەی. بەس ئێمە وەکوو برای مرور ئیجرائات لەگەڵ وایە. ئۆتۆمبێلەکە.